السلام عليكم ويا رب تكونوا كلكم في أحسن صحة وحال. صداع، دوخة، عدم اتزان، دوار، عرق، غثيان، تقل في الراس، إحساس بالإرهاق المستمر. أعراض كتيرة جدا بنشوفها في عيادة الباطنة ومنتشرة جدا عندنا كلنا. الأعراض دي ممكن تدخلنا في متاهة كبيرة جدا من الفحوصات عشان نعرف سببها إيه، وممكن يكون سببها بسيط جدا، خاصة لو معاها أعراض صريحة زي مخاط، آلام في الأنف، حكة في الأنف، رشح. وهنا هيكون السبب واضح وصريح وهو التهاب الجيوب الأنفية. التهاب الجيوب الأنفية من أكثر الأمراض المنتشرة في العالم العربي والعالم الغربي وجميع المناطق في العالم، وليها علاقة وثيقة بتغيرات الجو والفصول. الجيوب الأنفية جزء من جهاز الاتزان اللي موجود في الجسم. هنا في جيبين فوق العين، وفي حوالين العين، وفي فوق الفك العلوي في المنطقة دهيت جيوب أنفية، غرف مغلقة بتفرز مخاط خفيف سائل عشان يعمل ليونة، وفي نفس الوقت عشان يقفش أو يقبض على أي بكتيريا أو فيروس أو مادة بتدخل عشان تهاجم جسم الإنسان. إذن في الظروف الطبيعية لو الأعراض دهيت معاها أعراض مخاط وحكة وسيلان في الأنف، هنقول التهاب الجيوب الأنفية هو السبب. والتهاب الجيوب الأنفية أعراضه دايما بتيجي في صورة زي ما قلنا رشح، صداع، سببها الرئيسي دايما فيروس الرئيسي يعني. في أسباب تانية بتساعد على حدوثها زي الناس اللي عندها حساسية على طول، المدخنين، الناس اللي بتشتغل في مناطق فيها مصانع أو أدخنة أو أبخرة كتير، الناس اللي عندها ضعف في المناعة فبتبقى معرضة دايما لالتهابات الجيوب الأنفية، والناس اللي هي دايما بتاكل الحاجات اللي فيها شطة كتير وفلفل حار كتير بتبقى أكثر عرضة شوية إن يجيلها التهابات في الجيوب الأنفية. يبقى زي ما قلنا الفيروس هو السبب الرئيسي في التهابات الحادة للجيوب الأنفية، والحساسية عامل مساعد، التدخين مهم من الأسباب الرئيسية، الأدخنة، تغييرات الجو والفصول، الحساسية، وممكن التهاب بكتيري ثانوي يحصل على التهابات الجيوب الأنفية. أعراضها في الظروف الطبيعية زي ما اتفقنا إن هي رشح، مخاط، سخونة، صداع، تدميع في العين، أشياء زي كده، وممكن تستمر أسبوع أو أسبوعين. ولو زادت عن كده واستمرت السخونة معاها بنقول غالبا في التهاب بكتيري أو الشخص دوت معاه حساسية مزودة الأعراض. طيب، في الظروف الطبيعية الأعراض دي بنتعامل معاها معظمنا في البيت وما بنروحش للدكتور، وإذا رحنا للدكتور هيبقى مر عليها أكتر من أسبوع أو 2، ولازم الدكتور يشخص إنها التهاب في الجيوب الأنفية عن طريق الكشف المباشر، عن طريق الأعراض اللي موجودة، عن طريق إن هو يبص جوه المناخير، عن طريق إن هو يضغط على مناطق الجيوب الأنفية ويشوف فيها ألم أو احتقان، يسمع شكوتك كويس جدا، ويقيس لك الحرارة طبعا عشان يشوف في ارتفاع في درجة الحرارة ولا لا. إنما لو كانت الأعراض دي مستمرة لأكتر من شهر وعلى طول هيسألك إذا كان عندك حساسية ولا لا، وإذا كنت تعرف نوع الحساسية اللي عندك، ولو ما كنتش تعرف هيحاول يعمل لك فحوصات عشان يعرف نوع الحساسية من إيه بالظبط، وهكذا. وممكن يطلب لك إشاعة على الجيوب الأنفية، إشاعة عادية، ولو ما بينتش هندخل في الإشاعة المقطعية أو الرنين المغناطيسي عشان نشوف في أي التهاب مزمن في الجيوب الأنفية ولا لأ. وقد يتطلب الأمر لعمل منظار على الجيوب الأنفية
عشان ممكن المنظار يبين لنا حاجات مهمة جدا، زي حاجة اسمها اعوجاج الحاجز الأنفي، ودوت من الأسباب المهمة اللي بتعرضك لالتهابات متكررة في الجيوب الأنفية، أو يكون عندك لحمية داخل الأنف، ودي بتؤدي إلى حساسية والتهابات متكررة في الجيوب الأنفية. وهيعمل لك ممكن مزرعة على المخاط، عينة من المخاط ويتعمل عليها مزرعة، زائد انه ممكن يعمل لك تحاليل دم كاملة عشان يوصل للسبب. انا بتكلم بالذات في الحالات المزمنة اللي هي متكررة او مر عليها شهور ما بتروحش. التهابات الدم، كريات الدم البيضاء، امراض المناعه، امراض المناعه. وفي مرض مهم جدا اسمه مرض التليف الكيسي، وده مرض نادر في الدول العربيه شويه، بس بيجي اكتر في الدول الاجنبيه الاسكندنافيان او الدول الاسكندنافيه بالذات. ودوت بيبقى معاه مخاط تقيل جدا في الرئه والاغشيه المخاطيه في الجسم اللي من ضمنها الانف والجيوب الانفيه. وهيعمل لك فحوصات كامله للمناعه زي الايدز، الاتش اي في، فحوصات كريات الدم البيضاء زي ما قلنا، ونسبه المناعه بتاعتك هتبان في معظم التحاليل دهيت. وطبعا قلنا بنلجأ لمعظم الاشياء دي في التهابات الجيوب الانفيه المزمنه. برضو أحب أقول إن من الأسباب اللي بتعرضك لالتهابات الجيوب الأنفية غير الأسباب الفيروسية والبكتيرية ومرض التليف الكيسي والحساسية وضعف المناعة، حاجة مهمة جدا برضو اللي هي التهابات الأسنان المتكررة، خاصة إذا كانت في خراج في الأسنان أو حاجة زي كده. بعد عمل الفحوصات الكاملة عشان نشخص، هنبدأ مرحلة علاج التهابات الجيوب الأنفية. التهابات الحادة زي ما اتفقنا انت ممكن ما تروحش للدكتور وتاخد بخاخ محلول ملح، تستنشق بخار مية ساخن، تعمل كمادات ساخنة على المنطقة بتاعت الجيوب الأنفية فوق العين وفي المنطقة بتاعت فوق الفك العلوي بالذات. ممكن تاخد اي مسكن للصداع او مسكن لارتفاع درجة الحرارة، وما انصحكش تاخد مضادات حيوية في المرحلة دي. وطبعا ممكن تاخد حاجة للحساسية. اتفقنا اذا استمرت الاعراض اكتر من اسبوعين ومعاها اعراض زي اللي قلتها في الاول، دوخة، دوار، صداع، عطس على طول، حكة في العين وفي الانف، مفيش استجابة للأدوية، هنا لازم تروح للدكتور. هيكشف عليك الكشف اللي قلنا عليه وهيعمل الفحوصات، وممكن يضيف على العلاج اللي انت كنت بدأته أصلا مضاد حيوي عشان يعالج التهاب بكتيري ثانوي حصل على التهاب الجيوب الأنفية، وممكن يديلك بخاخات كورتيزون عشان يعالج الاحتقان والالتهاب والحساسية، وممكن يدي أدوية حساسية أقوى شوية. ده إذا في المرحلة الأولى. بعد كده إذا ما حصلش استجابة بندخل في الفحوصات اللي اتكلمنا عليها بعد كده من إشعاعات مختلفة وتحاليل مناعة ومنظار أو حاجة زي كده. وإذا اكتشفنا إن الأمر هيحتاج تدخل جراحي زي عملية تنظيف الجيوب الأنفية أو عملية استئصال اللحمية أو عملية ضبط حاجز أنفي، كل دي حاجات هتفيدك كتير جدا عشان تعالج التهابات الجيوب الأنفية. وقد يتطلب إنه يديلك أدوية للدوخة وعدم الاتزان والدوار عشان نظبط برضو الحكاية دهيت. مرض منتشر انتشار غريب بيعمل اعراض قلتها كتيره جدا، وممكن تدخلنا زي ما قلت لك في متاهات فحوصات على المخ واشياء زي كده. في معظم الاحوال التهابات الجيوب الانفيه الحاده بتنتهي على طول، ولو دخلت في مزمنه بنحتاج نمشي على بخاخات طويله المدى لفتره شهور وادويه حساسيه وادويه دوخه وعدم اتزان. نادرا ما بتؤدي الى مضاعفات شديده او خطيره زي خراج داخل الانف او الجيوب الانفيه، او انها تمتد للمخ لا قدر الله وتعمل التهاب سحائي او التهاب في انسجه المخ، او يكون تنزل على الرئه او تعمل التهابات رئويه. انما في معظم الاحوال بيكون المواضيع ابسط من كده. حافظ على جيوبك الانفيه، خد شويه نصايح بسيطه. اذا جالك
شوية زكام خفيفة ومعاها شوية صداع، توقع ان عندك شوية زكام او التهاب بسيط في الجيوب الأنفية، ومفيش داعي تروح للدكتور. خد حاجة للصداع، حاجة للحساسية، حاجة مسكنة، بخاخ مية بملح، استنشق بخار مية ساخن، اعمل كمادات. إذا عندك حساسية من نوع معين انت عارفه كويس، حاول ان انت تتحاشاه. ابعد عن التدخين. إذا ثبت بالفحوصات ان عندك لحمية او عندك انعواج او اعوجاج في الحاجز الانفي، روح للدكتور وشوف الامر محتاج جراحة ولا مش محتاج. حاول اذا كنت ساكن في منطقة عندك حساسية وساكن في منطقة فيها ابخرة مصانع كتير وادخنة، ان انت تغير مكان سكنك عشان تحافظ على جيوبك الانفية. حاول بقدر الامكان ان انت تمنع زي ما اتفقنا التدخين نهائيا، وحاول بقدر الامكان ان انت في فترة تغييرات الفصول ما تغيرش فجأة ملابسك من خفيف لتقيل، او تغير المكان، الحمام سخن تطلع مرة واحدة على تكييف، او ان انت تطلع وانت واخد دش او شاور بمية سخنة على جو برد قوي. كل التفاوتات دهيت بتؤدي الى احتقان وزيادة احتقان الجيوب الانفية. ما تخافش زي ما قلنا في الفيديو بتاع الربو وحساسية الصدر من بخاخات الكورتيزون، وبفكرك ان الكورتيزون ده عالم كبير جدا من الادوية وليه فوائد كتيرة جدا اكتر ما ليه اضرار، وعادي جدا ان انت تمشي على بخاخ كورتيزون لفترات طويلة جدا عشان تعالج جيوبك الانفية. اذا كان عندك التهابات اسنان مزمنة، وعالجها عشان ما تؤديش الى التهابات في الجيوب الانفيه. حاول بقدر الامكان ان انت اذا جالك دوخه مستمره او صداع مستمر ما بيروحش، او صداع وتقل في الراس خاصه وانت بتركع للصلاه، ان انت تروح للدكتور، وما تستبعدش ابدا ان تكون الجيوب الانفيه هي السبب في مشكلتك قبل ما تبدأ تفكر في أشياء ليها علاقة بالمخ أو أنيميا أو فقر دم أو حاجة زي كده. استنشق هواء نظيف دايما، وحاول ان انت تروح الأماكن المفتوحة وتشم هواء نظيف. حاول بقدر الإمكان ما تستعجلش على بدء المضادات الحيوية عند أي دور زكام بسيط. أتمنى لكم جميعا الصحة والسعادة، وأشوفكم دايما على خير. ما تنسوش لايك، سبسكرايب، تفعيل جرس، وإلى اللقاء والسلام عليكم.